Bonjour tout le monde، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح نديرو دوشنا، ضربناها بواحد التدويشه يا حبابي، ما نحكي لكمش، تفاجئ على القلب وعلى الخاطر. رانا حين دوكا نشوفوا شعرنا parce que رانا mouillé. رانا خا ردين نديروها vite parce que c'est trop loin. Exactement، oui، parce que رايحين واحد البلاصة بعيدة quand même. 40 بعيدة. جاي من واحد 45 ولا 45 47 minutes بعيدة على الدار. لازم نشفوا شعرنا très très bien. D'ailleurs شوفوا، قبل ما نوريكم ونكملوا التوجات تاعي انا وليلان، حبيت نقول لكم باللي bonne fête لكاع les mamans. C'est انا اللي نقول parce que c'est mon enfant. Bonne fête à toutes les mamans et j'ai même offert un cadeau à maman. هذه حنديرها لكم فيديو يوتيوب كي نقول لكم دارت لي واحد la surprise. واش صار ليليان؟ بكيت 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 يا ماما، ربي يخليك ليا، بسم الله ما شاء الله. المهم bonne fête لكاع les mamans، كل عام وانتم بخير، انتم بخير، قولي لهم. C'est pas un anniversaire. المهم انا حنشف لها شعرها بزاف، نشف شعر très très bien. Est-ce que تقدري ديري les bouclés؟ داك واش خصك غير bouclé. انا رايحين ليليان حكيو لي. شوفوا، درنا واحد الماسك انا وليليان، ضربناها بالتكييسه، كيسنا super bien، درنا bien Une sûr preuve في بيضة. ايه بيضة بنتي بيضة. درنا التبريمه هذه تاع فيجي Cosmétique، à chaque fois نهضر لكم عليها، وانايا je suis très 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 fan بها. C'est تبريمه اللي هي دايرة حاله، الله يبارك، في الجزائر. C'est un produit اللي تيتيليزي مور ما تكيسي. شوفي، كيسي لي bien هذاك le corps وخلطيه بالماء ورد. انا شريت ماء ورد، عباكم باللي شريت الماء ورد، بصح روحوا نتيا حوسيه في هاد الدنيا لا مقلبه. Du coup اليوم درتو غير بالماء. Et donc خلطوهم كامل très bien، تحكي هنايا بالكياسه très très bien، ومن بعد ما تشلي ديري التبريمه تاعك هكا باش تنحي لك كاع التقشر وتقشر لك كامل ال corps ديالك والمناطق اللي راكي حابة تقشريهم. بعد ما تخليها واحد 10 minutes et tout وتحكي على كامل اليد. وهنايا شوفوا كيفاش يدي كيفاش ولات، vraiment j'adore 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 j'adore. نخليكم هنا les comptes انستغرام وين تقدروا تلقاو التبريمه تاع فيجي Cosmétique. لكم باللي شريتو ما jamais utilisé تو. شوفوا هذا زعما démaquillant 24 دولار 50. Que du تاعها. نقدر نديرو cadeau ليكم، je sais pas. المهم دوك ندير هذا ونشوف شعر ليليان. Ouvre la bouche. C'est quoi؟ Ouvre la bouche، oh. Non، c'est des trucs là. بنتي مرحيه. Donc ندير هكا، ça apaise les cernes. الله الله. نشفت شعرها، c'est mon tour. De maman et c'est انا نشف. Aussi. C'est bon، كملنا comme ça. Ah، j'ai des cernes. عندك deux pinceaux هكا. هادي معليش حتى نجيب، حتى معليش حتى نجيب، حتى نشري بنتي هذوك les serviettes تاع شي. تاني. شوفوا لي الزين، شوفوا لي الزين. المهم ونجي لكم. C'est bon، توضيت، انا رايحة ندير crème hydratante parce que ma peau genre il est devenue. الله يحفظ ويستر، الله يحفظ ويستر. هي وجهها راهو داير ناشف. دوك تبداو تقولوا لي نزرين منا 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 منا. انا ما نديرلهاش crème hydratante، غير تخايل ندير لها هذه في يديها، هذا تاع غليسين في يديها، parce que يديها مسكينه، شوفوا ناشفين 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 ناشفين. Donc ندير لها la crème glycérine تاع جيني فلاور، دوري هكا ماما. واو مسكينه. Oui، crème hydratante jamais درتيها لي؟ Jamais؟ Non. هاكي ديري، خلينا نبدا الماكي هاكي، حاجة très importante. هوني هادو صغارون. المهم الماكي هاكي، حاجة très importante. هوني هادو صغارون. المهم يقلقوا. حنسيي هاد ال primer ماك، on va voir il est bien ou pas. يقول لك ينحي لك l'effet brillant. بابا ليليان تاع الحوايج بنيوال. Fixateur تاع MAC. فيكسيو به شوية الحوايج. خلط les deux، هذا الواعر وهذا foncé. Bon هذا foncé بزاف، هذا clair بزاف، donc نخلطهم يخرج لي le teint تاعي. حندير هذا تاع même هذاك MAC primer قال لك anti-brillance، mais quand même ما نديرش لامان. Donc راني حنبودري ب la poudre MAC، on va voir il est bien ou pas. يقول لك ينحي لك l'effet brillant. بابا ليليان تاع الحواجب نيوال. Fixateur تاع MAC. فيكسيو به شوية الحوايج. خلط les deux، هذا الواعر وهذا foncé. Bon هذا foncé بزاف، هذا clair بزاف، donc نخلطهم يخرج لي le teint تاعي. حندير هذا تاع même هذاك MAC primer قال لك anti-brillance، mais quand même ما نديرش لامان. Donc راني حنبودري ب la poudre libre هادي تاع Nude Feels كينغ. Hop دير couleur انتقالية هاي كينغ. Hop دير couleur انتقالية هاي لك. Voilà ندير هذا plus clair. Alors مشيتو على غير الفوق العين، غير الفوق، هيا غير فوق العين. Noir هنايا une goutte تجي هكا جابت العين. Le look final هذا هو. J'ai fait ما كملتلكمش les étapes parce que قاعدة نجري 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 puisque راح عليا الحال. شوفوا les faux cils، j'aurais pas dû ندير هاد les faux cils parce que حبيت زعما ندير اينغ كبير، mais كي درتو كبير les faux cils هادو ما جاوش معاه، mais معليش normal. وشنو ماكياج شباب، لازمني برك ندير دوكا شعري وندير ال fixateur هذا حيتهم فيه زوج. Donc يفيكسي bien maquillage. نروح نوجد روحي نلبس حوايج. Look final. شعري ما جبدتوش، حبيت نخليه هكا. ويدي قولي واش رايكم. لبست un pantalon ليليان هيك لبست.